عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. donc اليوم راني حاب partager معاكم une routine و plus فاني راني رايحة في البحر مع ma classe. donc دارونا une sortie scolaire. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، يعجبكم ما تنساوش like و commentaire، ان شاء الله تشوفوا حتى في التالي وقعدوا معايا. ايا هنايا حوايجي تاع البحر راني وجدتهم كيما راكم تشوفوا. ديت مايو تاع une pièce كيما راكم تشوفوا، زدت chapeau، mais chapeau en dernier ما ديتاش parce que ما جانيش شباب، درت كاسكيطه في بلاصة الشابو. وزدت une crème solaire كيما راكم تشوفوا من Garnier، فيها 30 pour 30 وكاين تاع 50. ça fait 2 ans نستعملها، بزاف شابه والريحه تاعها magnifique. وهذه Soleil de Lune، هكا ريحه تاعها شابه. ça fait presque هكا شهر راني نستعمل فيها، ماشي شريتها شهر واستعملتها 3 jours 4 jours هكايا باش نبرونزاو، mais voilà. وهذه la deuxième شريتها من اكسيون باش ال bronzage يجينا بالخف. donc c'est ça. وزدت هذا بيلو باش نديرو فيه شواربي. donc voilà. وزدت نوادر bien sûr. voilà. وهادو deux produits كي يكمل ان شاء الله الصيف نقول لكم est-ce que l'année prochaine ان شاء الله الصيف الجاي نشريهم ولا لا. donc voilà. هنايا راني طبقت المايو مع السربيته باش نديرهم في ال sac. donc voilà، كيما راكم تشوفوا راني طبقتهم، زدت النوادر، c'est obligatoire باش donc هادو الصوالح كاع راني رايحة نديرهم في la pochette هادي صغيرة جاية. وزدت déodorant كيما راكم تشوفوا، الريحة تاعها بزاف شابه، تقعد 24 ساعة، الريحة تاعها top top. وزدت Doliprane parce que هذيك البلاصة راني رايحة لها فيها بزاف سخانه ونخاف راسي يضرني، donc ديت معايا Doliprane. وفاني راني حنزيد ندي معايا vitamines parce que vraiment رانا رايحين من الصباح حتى العشية ولا voilà حتى العشية ان شاء الله، ولازم les vitamines، c'est obligatoire pour moi نشرب فيتامين باش نكون مليحة، parce que après ان شاء الله تعرفوا علاش نشرب vitamines. donc c'est ça. هنايا يعني راح كاع نديرهم في هذه la trousse الصغيرة و نكون واجدة. هنايا راني درت المايو كيما راكم تشوفوا في هذاك الازرق، وزدت une robe bleue باش نقلع la robe ونعوم بال maillot. donc c'est ça. هنايا رانا في ال Vieux-Port باش نروحو ال bateau. انا رايحين avec mes amis، دارونا une sortie scolaire. donc c'est ça. ورانا رايحين فريول، هذيك البحر اللي magnifique magnifique magnifique، mais الشمس فيها، الشمس الشمس الشمس. Mais هذيك الخطرة كي رحنا ما كانش الحال، كان شباب وما كانش فيها بزاف سخانه وما كانش الشمس، فيها الشمس بصح ماشي الشمس نتاع ما normal. donc voilà. هنايا نخليكم تشوفوا و après ان شاء الله نرجع لكم. دروك هنا رانا وصلنا كيما راكم تشوفوا، الحال بزاف شباب. Donc نخليكم تشوفوا وقعدوا معايا. هنا ديت معايا تاكوس وزدت معايا canette تاع كوكا. Donc c'est ça. هنا نخليكم، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، يعجبكم ما تنساوش like و commentaire. مع فيديو جديد، مع السلامة.